السلام عليكم شكشاش، اخباركم؟ معكم قيس بقناة قيس قمر. طبعا فيديو جديد من لعبة ماينكرافت يا صديق. طبعا اليوم عندنا فيديو رهيب. طبعا خلف كال الشباب، انا قمت جبت طليان وابقار. طبعا راح تقول لي مين جمعت هذا ال wheat؟ طبعا سويت مزرعة كلش كبيرة وحطيت فيها wheat، ومن ذن جمعت وجمعت صراحة. والله لا والله والله العظيم شباب، انتم تعرفوني انا ما اكذب عليكم. جمعت 3 saddle، شوفوا 3 bow، والله العظيم. والله هذا ال infinity انا اخذته طلع لي، والله والله العظيم لا غشيت، والله العظيم. هاي السنارة مثل مالتي بالضبط، هاي مالتي luck of the sea و unbreaking جولار. عندي هاي التطويرة، ما اعرف شنو هاي، بس يعني هذا اعرف هاي التطويرة protection بالبداية، صراحة ما اعرف ازاي، بس هي هاي اعرف التطويرة للصدر او للكشي طبعا. وهذا ال luck of the sea اكيد مال سنارة، flame مال bow، وهاي efficiency. okay شباب، وانا صار ساعة اصيد واصيد، والله العظيم والله هاي البركة رهيبة. هذا اكثر شيء، هذا اذا تاكله يدوخ، يمه يدوخ. 16. okay، هسه خلينا نشوفكم المشاريع وراح نبني. فكرة انا راح ابني لكم فد شي، ان شاء الله راح يطب وياي مجتبى. تعرفوا طبعا اليوم راح تنزل حلقتين، هاي حلقة ووراها حلقة هم راح انزلها ان شاء الله. الحلقة اللي وراها انتوا راح تكتشفون شنو راح اسوي. هاي طبعا المنطقة شمعتها كلها، حتى قاموا شوية mobs. هاي طورت هذا السيف، طورت ذاك السيف، طلع لي بذاك السيف بشر IV و unbreaking 3 و fire axe 2، يعني هذا ال max مات. بس هذا ان شاء الله اوخره لهذا البيت او اكسره، لان صراحة ما عجبني وما عجب، اتوقع ما عجبكم. فهذا ما تصير fortune صراحة، اللي عندنا ما استعملت هذا. شنو السالفة؟ اكثر شي استعملت ال shovel، اكثر شي بين ال shovel. ما هنا الغراض فني، هذا ما هذا قتلته من الزومبي. هذا الخشب ان شاء الله راح افكر ابني لكم بيت واطلع على اليوتيوب، لان ما عندي فكرة ابني بيت. فيلا خلينا نطب للنذر، اليوم حلقة نذرية نذرية ان شاء الله. ومن نطلع من النذر، صراحة النذر انا بالبداية من طبيت فيه صراحة مو حلو، ما ادري شنو، بس لقيت قبال glowstone. okay خلينا نحضر وضعنا. okay هذا نريد السنارة، خلينا نرجعها. صراحة كل شي ما شفت، شولة عمالك. السنارة نرجعها، اريد اخذ ذاك ال bow لان كلش راح استفاد من ال bow. جبت هاي السنارة، نجيب من هذا، لا وناخذ هذا الاقل 30 dirt في dirt. طبعا هاي المنطقة شوي شلت منها، ان شاء الله اشيل منها هواي. حاجة اشوفوها، هاي بعد ما شايلة، شلت هنا منطقة صارت كلها ملخبطة وهاي فمو حلوة، فكلها قلعتها. هذا ال crafting حطيت هنا لين ضجت اصعد يبوه، فما عجبتني. okay اشوف ال diamond مات 34، هواي. اكو واحد يضج من ال diamond بعد هواي، اول مرة اشوف هيك واحد. okay راح هذا كله شلته، كله كله. هاي الصناديق لين حسيت شوي شغلة بايخة، يعني هو الصندوقين جوا. okay اوه راح يصعدني وانزل يوه، فراح ابدل البيت، وان شاء الله انا راح ابني بيت خلف الكواليس. والله والله ما غش، تعرفون انتم متابعين تثقون بي، انا هم احبكم. فذاك المقطع ان شاء الله عجبكم وعجب هاي الناس. شوفوا هاي المنطقة كانت هيك خربطة، وهاي الناس كانت هواي خربطة، ما خربطة فشلته. شوفوا هاي كلها شلته. خلنا ناخذ هذا ال bow يا حبيب من infinity. والله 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 العظيم، والله العظيم شباب، والله جاي احلف لكم بالله العظيم، انتم ما تصدقون. اني هذا الصدر الثلاثة اجمع وهذا الكتاب، والله هاي شوفوا، وهذا طلع لي ثلاثة bow، والله العظيم. هذا بانجو power، هذا flame، وهذا خلنا ناخذه ونروح يلا الى ال Nether، بس اذا نلقاه شوله نطلع يلا. okay والله، okay شباب، ورجعنا وياكم. فكرت خليني اصلح هذا شو اسمه ال bow، ما ادري صراحة يصلح لو لا. راح نجرب ال diamond وال iron. هاي iron قتلت من هذا، خلينا نشوف. ما اعتقد يصلح، ما اتوقع. okay خلينا نرجع هذا ونرجع ال diamond يا بوي. يلا و let's go. شغل النوم. look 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 look، spider بيت. اوه تعال واقف، وينك انت؟ بول عليك، قول bye bye يا بوي. لا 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 لا، راح اموت راح اموت. لك لا يا شيخ، لا لا يا معود، شفتي خرب. شنو هذا؟ خربي خرب شكلك. اسمع، okay اوه اوف اوف، خلينا نسوي شغل guys كسرت. خلينا ننام، ما طب بالليل يعني، فدائما انسى الشغلة ذيك حلقة شفتون طبعا، قلت اكثر من مرة شفتون سويتها من الصناديق فوق فشلتهن، حسيت شغلة بايخة. يعني انا راح انتقل لغير بيت، هو قضي بيه ثلاث حلقات، حلقتين ان شاء الله. رحت سبارتو، بدك تمشي لهيك تجي عليه. صار لي سنة ونص العب ماينكرافت. يلا يلا جاهزين؟ يلا okay. شوف هاي ضبيت، خلينا نشوف هاي المزرعة. طلعت طلعت طلعت، لا بعدها انا كسرت، طلعت طلعت كلها. بس خلينا نطبقها ال Nether potato. يلا بس لا يجيني ghast هيج فد شي. شنو؟ ghast ghast، والله هذا كنت متوقع. شنو هذا؟ لا تعال عندي bow خرب. لا يا الله، لا يا معود موت. لا دروع دروع الماس دروع الماس دروع الماس شباب، لا تخافون، دروع الماس. okay اخري اخري خرب اكل قليل. okay خلنا ناخذ شوية كوارتز. okay جمع كوارتز. بس انا ايش راح اسوي لوتي؟ ما ابغى اجمع هنا بال silk touch، اودي هناك ادي fortune. والله محظوظ، ادي fortune silk touch. هاي بعدنا احنا بالبداية عاد. الحلقة الثالثة والثانية ما اعرف، وعندي fortune و silk touch. والله بالي magma. okay، هاي البلوكات هاي تدل، يعني يقولون سامع على تدل انه اكو شو اسمه، يعني قلعة nether قريبة. okay، هسه احنا نخاف تطير هاي. كان ال glowstone ايه مثل هذا كان قبالي بالضبط، هنا كان glowstone، فجمعت وعفت بعد. okay، البوابة خلينا نسوي لها هيج هيج هيج. شنو هاي؟ شنو مغلفة؟ صارت علبة هاي. خلينا نرتبها، نخاف نضيعها. هم خاف، كنا خاف. okay، okay، هدفي بهاي الحلقة أن نبحث عن قلعة ال nether، بس هذا اللي أريده، وما استكشفه والله، استكشفه إن شاء الله الحلقة الرابعة. okay، خلينا نسوي هيج. okay، شوي، okay، رجع شوي، رجعت هذا okay، عندي خشب. okay، ناخذ هذا، ناخذ، يلا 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 خذ. okay، طبعا شباب هسه ساعة 2:00 او بال4 الفجر او بالله الساعة بيش؟ ب2:00. okay، ب2:00 انا جاي اصور مقطع فيديو. okay، ghast، هم ghast. okay، شنو هاي؟ شكلها قلعة والله. اوه، خرابيك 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 خرابيك. okay، هاي حلقة كلشي ماكو. لك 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 لك، شنو شنو؟ لوك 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 لوك، يا معود معود، استر علينا استر علينا. okay، استر ستر. لا بس لا يصير فد شي، وهذا خايف منه شباب. okay، معود يا معود، اخاف متى هيج. لحظة، okay، خاف lag فد شي. شكو معود؟ المقطع وانا ملقلق. okay، يلا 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 يلا، خلينا ننهي المقطع. ننهي ولا لا؟ طبعا انا كل شي ما سويت، لا بحثت عن nether، فشوي صار lag. فالمهم يا اصدقائي، وانا وصلنا مقطع يا صديقي، فاذا عجبك المقطع لا تنسى ال like وال share وال subscribe، واكتب لي بالتعليقات شنو تتوقعون راح القى ان شاء الله بقلعة ال nether اذا نلقاها. طبعا اكيد ما راح اسوي خلف الكواليس، ونسيت اشوفكم طبعا بنيت شو اسمه هاي حظيرة مال بقر ومال خرفان. فالمهم هنا وصلنا المقطع يا صديقي، فاذا عجبك المقطع لا تنسى ال like و share وال subscribe. السلام عليكم.